أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أسألك أتوجه إليك لنبيك نبي رحمة محمد صلى الله عليه وآله يا أبا القاسم يا رسول الله يا إمام رحمة يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجة يا وجيها عند الله اشفع لنا يا أبا الحسن يا أمير المؤمنين يا علي بن أبي طالب يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك وقدمناك بين يديها يا وجيها عند الله اشفع لنا يا فاطمة الزهراء يا بنت محمد يا قرة عين الرسول يا سيدتنا ومولاتنا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين حاجاتنا يا وجيهة اشفعي لنا يا أبا محمد يا حسن بن علي أيها المجتبى يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا وقدمناك بين يديها يا وجيها عند الله اشفع لنا يا جيها عند الله اشفع لنا يا أبا عبد الله يا حسين بن علي أيها الشهيد يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وقدمنا بين يدي حاجة يا وجيها اشفع لنا يا أبا الحسن يا علي بن الحسين يا زين العابدين يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا
وتوسلنا بك وقدمناك بين يديك يا وجيها عند الله اشفع لنا يا وجيها اشفع لنا يا أبا جعفر يا محمد بن علي أيها الباقر يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وكدم بين يدي حاجاتك يا وجيها اشفع لنا يا وجيها عند الله يا أبا عبد الله يا جعفر بن محمد أيها الصادق يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا واستشفعنا وتوسلنا بك وكدمناك بين يديك يا وجيها اشفع لنا يا وجيها يا أبا الحسن يا موسى بن جعفر أيها القاظم يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا واستشفعنا وتوسلنا بك وكدمناك بين يديك يا وجيها اشفع لنا يا وجيها اشفع لنا يا أبا الحسن يا علي بن موسى أيها الرضا يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وكدمناك بين يديك يا وجيها اشفع لنا يا وجيها اشفع لنا يا أبا جعفر يا محمد بن علي أيها التقي الجواد يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وكدمنا بين يديك يا وجيها اشفع لنا
يا وجيها اشفع لنا يا أبا الحسن يا علي بن محمد أيها العادي النقي يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا وتوسلنا حاجات يا وجيها اشفع لنا يا وجيها اشفع لنا يا أبا محمد يا حسن بن علي أيها الزكي العسكري يا ابن رسول الله يا ومولانا إنا واستشفعنا وتوسل بك إلى الله وقدمناك بين يديك يا وجيها يا وجيها امبروز کی امام زمان استمو آلو لازم چو توسل کرو کیا جتاز شہادت امام حسن عسکری علیہ السلام نے ان کے نش حقیقتا امام زمان صاحب عزا اما عرض کرو یا صاحب زمان اسم چن یہ لیاقت یا صلاحیت اس حقوق تصالادت اما خود امام زمان فرماوان یعنی اگر میان چشمن اوش سوری بود صبحن شامن چشم مزدراو خون مگر ود سوال یوان کر یا اس کرو سوال بسدک ادنا آگا فدا سبن یستی فرموه بود صبحن شامن مساعن و صباحن اگر میان چشمن اوش سوری بتراو چشمو کی خون آگا چھتے پنس باب سند شہادت اس پٹن فرمومت کن بدل کا عظیم شہادت شہ امام زمان کس ویزس خواب سندر ونان یا عالم مکاشف سندر فرماوان یہ کرا فرماوان امام زمان یہ ویز عرض کرا آگا آیا ایشا مصیبت سید الشہداء ایشا مصیبت علی اکبر ایشا مصیبت حضرت قاسم ایشا مصیبت علی اصغر ایشا مصیبت علی اکبر یت نسبت توی فرمو اگر میان چشمن اوش سوری بتراو چشمو کن خون مگر ود امام زمان امس ویزس جواب فرماوان نشی مصیبت علی اکبر نشی مصیبت حضرت قاسم نشی مصیبت علی اصغر نشی مصیبت ابو الفضل العباس نشی مصیبت سید شہداء آغازو وندوی تلکس مصیبت یت مصیبت اس پر تو یتان چو صبحن شامن گری زری کرن اگر چشمن اوش سوریو کون ترایو چشمو کن مگر ودیو بہی مومنو تشابہ امام زمان کیا فرماوان امام زمان فرماوان چمیانی پم دید ہنز اسیری یعنی جناب زینب کبرا سند اسیری پٹن اگر میان چشمن اوش سوری بود یود صبحن شامن چشمو کن تراو خون مگر صف ہم یا صاحب زمان حضرت زینب کبرا سلام اللہ علیہ کر گئی اسیر بعد از عصر عاشورائی الخیمن آنار دن جبکہ مقتل زینب کبرائی ایک اس خیمہ سے نزدیکت خیمہ دوری دوری فیران کانکیات خیمہ اندر چکستان قیمتی چیز ہیں آمد کہ اللہ زگی زینب کبرا کی وردت خیمہ مزن تانا خولی بدکار صدا جوان چھ زینب کوئی نیرو ایم خیمہ مزکن بزالو تو یاد خیمہ سندر
زينب كبرى سلام الله عليها جسدا ديوان يا شيخ إن لنا عليلا في الخيمة وهو لا يتمكن بالجلوس والنهوض كيف أفارقه قولي معشية خيمة أندر بيمار آمتحن سنا شنو هكان تود وتتن سشنو هكان بيتن حميد بن مسلم ونان كي اللحظة گئی يل خيمة نار آودين زينب كبرى آيا خيمة مزنبر مگر الدوران آيا كم سن بچي يمزدام نسوس نار لغمتن يس فقط صدا ديوان بابو بابو کران حشك آمز گو اك شخص يوس يتاني مسي نار چوراون اما يكور اسپت پت چلان يس فقط اك جمل ولان نناشن نار چوراني ضرت فقط وني من نجف كفور شكسار بدي ما بربابا سالو بربابا ولا دوشا جاني كوري كتبر آي خيم نارس مذهب يوز مظلومي كربلا سنسجد كور حضرت سكينة سلام الله عليها يوز باب دي سيد اسير گئی يمسجي منزل في وشن الله بكر حضرت سكين سيدي اغز مسيب عرف يمسجي منزل في وشن الاخري منزل زندان شامس مزاي هن وزوي شباب دي عرس كرام باب دي تدبدنا بابي باب كال شنيوان نجي سكالول آمت باب صد تبكت مقتل يلبنا بآرمي گئی زندان شامس مزن يزيد قر عمر قسيوني وسري امام حسين عليهم السلام يسارا وكس پلوس ولت عني في نزدیک آونين حضرت سكينة زينب كبراس عرض کرام پہدی میرا چھوڑ نگزا بوچان فقط باب پنن يلي راوي بيان کران اگو وزع رأس الحسين بیاگو وطره رأس الحسين وزع رأس الحسين گو يسار اونک آرام سان فوق حضرت سكينة سبرو کنی تبانی تپوٹ آمنی سر عن بلکہ وزع رأس الحسين بطره رأس الحسين يسار آم کلی لائن حضرت سكينة سبرو کن دنیوک دستور چو مول چو رٹان کوری کش مزن مگر یہ دل چو برعکس یہ دل چو کور رٹان ملس کش مزن شایر شبہ زبان حال بیان قرآن بقد فقط ترجم عرض يتي مالي پتر آخر کسی دن ہم کلام سب دے حضرت سکینہ عرض کلام بابا بابا واریا اصل کرد اسی یتیمن آگوشنی بابا بابا اسی استنهایت زندان اسمزن بابا کا اوسنا اسی درد دل بابا کا اوسنا غمخار ام پد مظلومی کربلا دی سوال کران مین ٹیچ کوری مشو اخ سوال یلتی من روز عاشورا نمن رخسارن بوسی دی چیمئی چیسین نمن رخسارن داگ لگمتن یم داگ کچھی لگمت مظلومی کربلا سکور شارز کرا بابا بابا باسا ورہیم داگ کچھم لگمت بابا بیتی چون آویس سوال بابا بیتی تچانا رست بابا یم بدکار اس پہ یمانی بس تبیر لایان بابا یم اس نیزو سیت لایان بابا یم شمشیر سیت لایان دوبارہ فرماوان مظلومی کربلا ایمین چوچ کور مگر پفدد اوسینا تتن عرض کرا حضرت سکینہ بابا پفدد اوستی مگر اسیش دنونی یکوٹ لایان دوبارہ فرماوان بین کور دخترم مگر زین العابدین سید الساجدین آنجال نبود کیا امام زین العابدین اوسنا تکن عرض کرنز بابا امام سجاد اوستی مگر بابا پائچی از تمس کیا اوسک آمد کرنے بابا تمس آسنم دنوی نیر آمد سے کرنے بابا سید اوستی ہم پد کران عرض حضرت سکینہ یا بتا منزل لذی خدب بدمائک بابا میں مناسکیم کرنے خون خصاب یا بتا منزل لذی قطع مرائدت بابا يمكن سچ نہیں کردن حضرک بابا یا بتا منزل لذی عیدمنی فی سگر سنی
बाबा बकम हजकरस लकचार सैयदी बाबा काश बासा मोमुचन बाबा में बेहान ही दो वुचुन आखिरी जुमल कर अर्ज अब्द मसईब आमेन वजीजो बाबा काश में आसान ये दो वुचमुतन शायद मासी जनाब ज़ैनब कुबरान ये हालत वुचतन ये मंजर वुचतन ये मुसीबत वुचतन आज जिंदान किस देवारस हर दिद आलो दिद मुतमन्न दर दिल बायर नानो दर दिल बायो वलिबु पोतुज बंदिद आई मुसीबत से ذاكر आज़ादारो इले हज़रत ज़ैनब कुबरा सलामुल्लाहि अलैहा अत ज़िंदानस मज़ हतमन आसन पन्निस बोय सुन सर पोच अंदर रोटमुत अत ज़िंदान किस देवारस आसन सर दुत क्या करार साहब कलाम है आसमान बोल वान जन्नत वदान पानो
بياكلردم وإمام مسألة يا أبا محمد يا حسن بن علي أيها الزكي الأسكري يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا إن الله اشفع لنا يا وجيها اشفع لنا يا وسيع الحسن والخلف الحجة أيها القائم المنتظر المهدي يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يديه يا وجيها إن الله اشفع لنا عند يا وجيها من الله اشفع لنا يا وجيها من الله اشفع لنا عند الله ومن حاجات من السيرس اللهم صل على إلى بحكم سيدنا محمد محمد وجل فرجهم اللهم ادخلنا أهل القبور السرور اللهم أغني كل فقير اللهم اشفي كل جائع اللهم اقص كل ريان اللهم اقض دين كل مدين اللهم فرج عن كل مكروه اللهم رد كل قريب اللهم فك كل أسير اللهم أصلح كل فاسد أمور المسلمين اللهم اشف كل مريض اللهم صد فقرنا بغناك اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك اللهم اقض عنا الدين واغننا من الفقر اللهم ارزقنا شفاعة الحسين اللهم ارزقنا زيارة الحسين اللهم ارزقنا حج بيتك الحرام اللهم اقض حوائج الحاضرين اللهم اقض حوائج الحاضرين اللهم اقض حوائجنا وسعنا بالدعاء اللهم اقض حوائج الحاضرين اللهم اقض حوائجنا وسعنا بالدعاء اللهم احفظنا من الآفات والبليات وتعني وتعون وموت الفجة وسوء القضاء وشماتة الأعداء ورد الدعاء اللهم انصر الإسلام وأهله واخذل الكفر وأهله اللهم يسلمين اللهم احفظ كائدنا الخامنئي بحق محمد
محمد وآله الطيبين الطاهرين. يا ساداتي وموالي إني توجهت بكم أئمتي وعدتي ليوم فقري وحاجتي إلى الله، وتوسلت بكم إلى الله واستشفعت بكم إلى الله، فاشفعوا لي إن الله واستنقذوني من ذنوبي عند الله، فإنكم وسيلتي إلى الله، وبحبكم وبقربكم أرجو النجاة من الله، فكونوا عند الله رجائي يا ساداتي يا أولياء الله. صلى الله عليهم أجمعين، ولعن الله أعداء الله ظالميه من الأولين والآخرين. آمين يا رب العالمين. ان حاجات روا صدر مجھے مریض میں شفا یابی مجھے مد نظر کیا مریض تیرے شفا یابی مجھے میں التماس سے دعا کر تیون دعا مصدق صدر کر بی اولادنا اولاد صالحات صدر مجھے بے روزگار و صحیح سلمت صدر مجھے سابقاً سند حاجات نام حاجات روا صدر موجود بالخصوص واری و عزیز التماس سے دعا کر تین حاجات روا صدر موجود باواز بلند سلوات